ضغط المدارس ليس سببا لعدم التحرك، بل هو سبب رئيسي لتحركك الآن. الحقيقة هو جرس إنذار حاسم يخبرك بأن الوقت ينفد. في كل مرة تشعر فيها بالإرهاق جراء هذا الضغط، تذكر هذا الإحساس هو وقودك الفريد لقفزة مهنية تغير بها حياتك. إن كل ساعة تقضيها في بناء مشروعك التعليمي الخاص هي خطوة نحو تحرير نفسك ماليا ومهنيا. لا تجعل ضغط اليوم يدفعك للتأجيل، اجعله دليلك إلى مستقبل تمتلك فيه حريتك. صباح الخير.